السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم لاباس. وصفتنا لنهار اليوم توفيا كراميل او نيسلي كراميل لتزيين الحلويات والحشو كيك. من اليوم ما تزيد تشريها من محلات بما انه غالية، حبيت نشارك معكم هذه الوصفة ناجحة 100%. من اليوم تجربيها وتدعي لي دعوة الخير. حطيت كاس الا ربع سكر glacé، كاس الا ربع حليب بودرة، وفنجان ما يكون ساخن جدا، ورشة ملح. نخلط كل شيء بال bras mixeur. في مقلاة حطيت كاس سكر سعة الكاس 220 ملي، ونحطها فوق النار حتى يتكرمل السكر، النار تكون متوسطة باش ما يحرقش معاكم. نضيف ملعقة كبيرة مارغرين ونحرك حتى تذوب كامل ديك الزبدة، ومن بعد نضيف الخليط بالتدريج، ما نضيفوش دفعة واحدة. هذه النيسلي كراميل ناجحة 100%. من اليوم ما تزيدوش تشريها من المحلات بما انه غالية. حبيت نشارك معكم هذه الوصفة الناجحة لتزيين الحلويات والحشو كيك. انا من اليوم راح نعتمد هذه الوصفة. نصف ملعقة صغيرة عطر كراميل، إذا ماشي متوفر عندك عادي تجيب لنا كيف كيف. ونحرك جيدا. ونحطها تبرد. هذه هي نسلي الكراميل، تجي كيما تاع المحلات. من اليوم انا ما نزيدش نشري، غادي نعتمد هذه الوصفة ناجحة 100%. والى الملتقى ان شاء الله.